أنا طبعا كمال أبو عيطة، رئيس النقابة العامة للعاملين بالضرائب العقارية، وأنا برحب بكم في مقر نقابتنا. وإحنا أهدافنا الرئيسية كانت وستظل أولها النضال من أجل حرية التنظيم النقابي المصري اللي اتحرمت منه بلادنا سنين طويلة، واللي بيعود هذه الأيام. عاد قبل الثورة في شكل نقابتنا وبعض النقابات الصديقة اللي طلعت، وسيعود أكثر بعد الثورة في موجة صحيان ونوبة صحيان بتعم بلادنا كلها من أجل إنشاء نقابات مستقلة بعيدا عن التنظيم النقابي الحكومي اللي كنا بنسميه مكتب مكافحة العمل النقابي، واللي بيشغله حاليا كبار المسنين واللي انفصل عن قواعدهم من زمان منذ سنوات طويلة، وأصبحوا حتى لا ينتموا إلى العمال بل رجال أعمال. النضال من أجل إنشاء النقابات في مصر، احنا بنعوض بلدنا، بنعوضها عن فترة الحرمان والجفاف النقابي والسياسي أيضا، لأن ما تم في التنظيم السياسي تم في التنظيم النقابي تجفيف والقضاء على كل أشكال العمل النقابي والسياسي في بلدنا. ولذلك الثورة المصرية تميزت بأنها تعتمد على الحشود الكبيرة للضغط من أجل إنجاز المطالب، مش بالاعتماد على تنظيمات قوية وموجودة. التنظيم النقابي هدفنا عملناه في ظل الدكتاتورية وفرضناه عليهم وتحركنا، نلنا ما نالنا من تعقب ومن إيذاء، ومصرين عليه بعد الثورة، والحمد لله في إقبال من شعبنا كله على إنشاء نقابات مستقلة. الخط الثاني في نضالنا وكفاحنا هو الأجر العادل. نحن نناضل من أجل أجر عادل لكل من يعمل بأجر في مصر، للعاملين، وأيضا للمعاشات اللي هم بعد سن العمل وفي حالة الخروج للمعاش. احنا بنناضل من أجل رفع الحد الأدنى للأجور، وعندنا أصلا رؤية لدوت ورؤية لتمويل دوت دون حتى ما نرهق الخزانة العامة للدولة عبر شعار تخفيض الحد الأقصى للأجور لتمويل رفع الحد الأدنى للأجور. ده مطلب بنقوله وبنطرحه على شعبنا، ممكن يتطبق دلوقتي في ظل الثورة ولن يكلف الدولة شيء. ده نضالنا، واحنا بنناضل من أجل الحريات في بلادنا ومن أجل إنشاء نقاباتنا بحرية تامة زي ما قال الدستور المعطل وزي ما بتقول الاتفاقيات الدولية التي وقعت عليها مصر. أنا رسالتي وخطابي إلى إخواني ورفاقي في الإنسانية في الحركة النقابية الدولية أن ستعود مصر بعد أن كانت حكومتها داعمة، أكبر داعم للإمبريالية وأكبر متعاون ومتواطئ مع الشركات الاحتكارية عبر العالم. النهاردة بلدنا بترجع تاني لأصلها. احنا أول بلد في العالم شهد إضراب، أول إضراب سجله التاريخ قام به بناة الأهرامات من 3000 سنة قبل الميلاد، يعني من 5000 سنة وزيادة. مصر كان فيها عمل نقابي وحركات إضرابية. ستعود مصر من جديد، ستعود مصر لتقود أمتها العربية وتقود الدول التي تسعى للتحرر من أجل بناء عولمة إنسانية. أنا أيضا أوجه نداء للحركة النقابية الدولية أن جاءكم عون جديد، جاءكم إضافة جديدة للحركة النقابية الدولية متمثلة في مصر، وإن شاء الله إحنا هنكون إضافة جديدة للحركة النقابية الدولية. بعد ما عانت بلدنا من التصحر النقابي والتصحر السياسي، إحنا هنبقى إضافة. ندائي لكم بالمساندة والدعم المعنوي والدعم الإنساني والخبرة والتدريب. إحنا محتاجين ده. إحنا عانينا فترات طويلة من التثقيف المستبد، وإحنا بنحاول نثقف عمالنا على ثقافة النقابات الحرة وليست المقيدة وليست التابعة للنظام والتابعة لرجال الأعمال وأصحاب العمل. إحنا تعاون وتضامن دايما بيننا وبين بعض من أجل تقدم الإنسانية.